انتي اللي تعبتي من كتر ما كنتي قوية. في أيام بتصحي فيها الصبح وما بتكوني بخير، مو لأنك ضعيفة، بس لأنك تعبتي، تعبتي من كتر ما كنتي قوية زيادة عن اللزوم. انتي يلي بتبتسمي قدام الكل، بس جواتك في وجع ما بينوصف. يلي بتمشي بالحياة وكأنك جبل، بس الحقيقة انتي إنسانة جواكي بحر من المشاعر، كل موجة عم تضرب بقلبك من غير ما حدا يحس. بتسألي حالك كل يوم ليش هيك؟ ليش عم حس بهالضياع؟ ليش أنا لحالي بهالعتمة؟ بس الجواب مو فيكي، الجواب بالحمل يلي شايلتيه، بالمواقف يلي مرقتي فيها وسكتي، بالألم يلي خبيتيه، والضحكة يلي لبستيها قدام الناس. انتي مو مكسورة، انتي بس مرهقة. بدك حضن، بدك كلمة طيبة، بدك حدا يقلك ارتاحي خليني أنا أحمل شوي عنك. ما حدا بيعرف إنك كل يوم عم تنقذي حالك من الغرق وإنك ساكتة. ما حدا بيعرف كم مرة قلتي ما عاد فيني وقمتي كملتي كأنه ما صار شي. انتي عظيمة، مو لأنك ما بتبكي، بل لأنك بتبكي وبتنهاري وبتكملي. انتي قوية، مو لأنك ما بتتعبي، بل لأنك كل مرة بتتعبي فيها بتوقفي من جديد. فإذا عم تسمعي هالكلام تذكري شي، انتي مو لحالك وانتي مو ضعيفة، انتي أنثى، وجمالك مو بس بشكلك، بل بقوتك، بطيبتك، بصبرك. أنا شايفتك وشايفة التعب يلي بعيونك، بس كمان شايفة النور يلي جواتك. وصدقيني رح يجي يوم تطلعي فيه من هالمرحلة وتقولي أنا فخورة بنفسي لأني ما استسلمت.